السلام عليكم ورحمة الله. رسالتي اليوم لكل أم بالنسبة للأطفال. ترى موضوع الشخير عند الأطفال ما هو طبيعي، يعني لا أحد يجي يقول لي والله طفلي شاخر طبيعي، لا، الشخير عند الأطفال دلالة على وجود مشكلة. إيش هي المشكلة؟ نبحث عنها. قد تكون لحمية موجودة، قد تكون لوز متضخمة، قد تكون لحمية متضخمة ولوز متضخمة، قد تكون حساسية، قد تكون حساسية أقصد في الأنف، قد تكون موجود اعوجاج في الأنف داخلي أو ضيق في مجرى التنفس العلوي. وجود الشخير يعني ضيق في التنفس ومجرى التنفس العلوي قد يؤثر على الطفل سلبا أثناء النوم، يعني عكس هذه السلبية في النهار بشكل يعني فرط في الحركة، تصرف عدوانية عند الطفل. ننتبه لهذا الموضوع، الله يرضى عليكم. السلام عليكم ورحمة الله. موضوع إزالة اللحمية واللوز للأطفال اللي عندهم مشاكل ضرورة ملحة، لا تتخوفوا منها. وردت لي كثير من الاستفسارات بهذا الموضوع. الطفل اللي يكون عنده لحمية أو لوز متضخمة تسبب شخير متواصل يؤدي إلى اضطرابات نوم سلوكية أو حركية أو تنفسية أو التهابات متكررة، الأفضل إشالة إننا نزيل هذه اللحمية واللوز، ما منها أي مشاكل. بالعكس، الطفل حيتحسن صحته، سلوكه، يعني إدراكه، مهاراته المكتسبة، تحصيله الدراسي العلمي حيتحسن، ما منها أي مشاكل أبدا. نصيحتي إزالة اللحمية واللوز إذا كانت متضخمة، خصوصا إذا كان هناك مشاكل تنفسية أو شخير أو التهابات متكررة.